النهارده جايب لكم جميع المؤثرات الصوتيه الاحترافيه في اداه رهيبه. تابع معايا الفيديو. في البدايه هتخش على الموقع ده اسمه getsoundly.com. هتخش هتلاقي هنا حاجه اسمها داونلود، اضغط عليها وابدا حمل البرنامج. فلما افتح البرنامج هتلاقيه ظاهر لي عندي بالشكل ده، وطبعا انت بتكون سجلت الجيميل بتاعك وظبطت الدنيا، وتخش عند الشاشه على طول. مثلا هنبحث عن الحاجه اللي بنستخدمها كتير اللي هي الوش. فلو انت جيت كده وعملت انتر فهتلاقي ظاهر لي كميه وش كتيره، وهتلاقي حاجات زي ما يكون مخفيه كده. الحاجات دي بفلوس، يعني انت في حاجات مجانيه وفي حاجات اللي هي عامله زي كده بفلوس. طب لو انا محتاج ادخل حاجه على البرنامج، فانا مثلا هضغط كده واجي اقف كده واسحبها مباشره على البرنامج. تمام. لو انا جيت افتح الافتر افكت كده هتنزلها عندك كده بكل سهوله، وتبدا تفتح بقى دي كده وتشوف حرف ال مثلا عشان يظهر لك الموجات الصوتيه ديت، وهتبتدي بقى تشوف الحاجه اللي انت محتاجها، وممكن تقطعها بقى. مثلا تيجي تاخد مثلا الجزء ده كده، وهتيجي تاخد الجزء ده مثلا كده، فانت اخترت لك المؤشر الصوتي ده مثلا. طيب انا ممكن عايز حاجه تانية، مثلا عارفين انتوا الكاميرا شطر اللي هو الناس المحترفين بيستخدموه في الحاجات اللي هي المونتاج اكتر. يعني بصوا، بس معظمه هتلاقيه مدفوع، بس في حاجه هنا مجانيه فممكن نشوفها. تمام، اللي هو الصوت ده الشطر بتاع الكاميرا. فانت عايز برضك تاخدها على البرنامج، فانت الميزه هنا انت تاخدها على البرنامج على طول مباشره، تسحب كده على الافتر افكت، ممكن تشدها كده تحطها هنا فهتلاقيها بالفعل فتحت لك اهي. ممكن نلغي ده ونشوف اهي. شوف انا ممكن احتاج منها ايه، يعني مثلا ممكن احتاج الحته دي مثلا، او ده. تمام، اشوف انا محتاج منها ايه وابتدي اقصه واستخدمه. فهتلاقي حاجات كتير جدا. البرنامج بص قوائم قد ايه، قوائم اصوات قد ايه، يعني كتيره جدا. انت عايز اي حاجه من دول، مثلا ممكن تخش على حاجه مثلا كلوك، تشوف حاجات زي كده. كمبيوتر، حاجه زي كده. جلاس، حاجه بتتكسر او كده او كده. بس يعني هتلاقي حاجات كتير جدا. فهي مكتبة يعني سحابية رهيبة، يعتبر زي كنز فعلا المؤثرات الصوتية. وبس كده، ولايك وكومنت وشير عشان تشجعني ان انا اكمل. لو حابين حاجات من النوعية ديت من الفيديوهات قولوا لي في الكومنتات، والسلام.